دمرونا ودمروا أول تجربة ديمقراطية لنا. في سوريين طلعوا لبرا وقرروا انه ينفصلوا تماما عن مجتمعاتهم، وفي سوريين قرروا انه يبقوا على صلة بمجتمعاتهم. نحن كمنظمات نسوية لازلنا على صلة بنساء الموجودات في سوريا، ولا زلنا على صلة باللاجئات بالدول القريبة، وعم نحاول نقدم لهم خدمات قد ما بنقدر. والأرجح أنه روسيا عم تحاول أنه تخفف الضغط عليها بموضوع اللاجئين من خلال إعادة البعض منهم شكليا لسوريا، تحديدا اللي بالأردن وبلبنان، للقول بأنه العودة بدأت من لما استتب الأمر للنظام، وبالتالي إعادة الإعمار صارت مطلوبة. والهدف بالتالي منه هو أنه أوروبا تطبع بشكل مباشر مع النظام. لازم نوحد حالنا برا في بلاد المهجر لحتى يكون لنا صوت واحد، لأنه للأسف بعد 7 سنين نحن السوري صار في كل مكان، تشرذمنا، ما كان عندنا صوت واحد أو أفكار وحدة. كش ملك عم تحاول توحد السوريين. وننظم هذا الحدث لأنه الجمهور الفرنسي عنده صورة كتير محددة تبع سوريا، بس بيعرفوا تبع القصف، بس بيعرفوا عن الموت وعن اللاجئين، بس ما بيعرفوا أكثر من هيك. كانت بالنسبة لي الأسئلة كثير مختلفة وتعاطي العالم ما كان بتعاطف بسبب القصة أو بسبب دمعتي مثلا أو بسبب أي شيء، كان بفهم. حسيت الأسئلة أعمق من الأسئلة التقليدية يعني. بس الجمهور السوري هو عايش هاي الحالة، هو الوحيد اللي يفهمنا، هو اللي الوحيد اللي يفهمنا بدون ما نقول له ولا كلمة، هو اللي تعاطف معنا، هو اللي يحس بمشاكلنا، وهو اللي دعمنا، هو اللي وصلنا لهون يعني. ما كان ممكن نعزف قدام جمهور فرنسي لو ما كان في جمهور سوري بالاصل يعني. شاركت بمجموعة مجموعة بوسترات اشتغلناهم أثناء الثورة السورية على مدى 6 سنين مع مجموعة اسمها الشعب السوري عرف طريقه. أول شيء كنا ننشر كل جمعة مع كل مظاهرة مع اسم الجمعة، ونعبر أحيانا عن ردود الفعل الشارع السوري عن مجزرة، عن حدث معين عم بيصير بالثورة السورية. فهذا المهرجان كثير مهم للقاء بين فرنسيين اللي ما بيعرفوا شيء عن سوريا وسوريين عايشين في فرنسا من 6 سنين، من 7 سنين. هلا هو لإبقاء القضية حية، يعني ما فيه يعمل تغيير، فيه يخلي القضية حية للعالم اللي عم تتلقى القضية وللعالم اللي عم تجي تحضر بيوم من الأيام يكون عندها أمل إنه هي تعمل تغيير. أول شيء تقديم صورة عن الفنانين السوريين اللي هون، وهي فرصة كمان للفنانين السوريين لحتى يقدموا كمان، يعبروا عن حالهم بهذا المكان اللي هن اجوا عليه.